مرحبا عيلة. يلا vlog، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف ألف خير يا رب. طبعا كالعادة اشتقنا لكم كثير كثير كثير، وكالعادة جايكم بتحدي قوي جدا جدا جدا. طبعا يا جماعة في ترند انصرعنا فيه على التيك توك، انستغرام، على اليوتيوب، والترند هو شوكولا دبي. هو هيك اسمه، ما بعرفش اذا هيك اسمه ولا هيك عم يسموا الفيديو ولا شو، بس هيك انا شفت اسمه. يعني هي عبارة عن لوح شوكولا بس محسي محسي بس محشي. قول بس محشي. هو عبارة عن لوح شوكولا بس محسي. قول بس محشي. بس محشي. لا كذب. يا جماعة قصة هذا لوح الشوكولا تبع ترند دبي هي من مرة حامل كانت عم تتوحم، فاشتهت على هذا نوع الشوكولا الغريب وقامت عملته. والله. وهي المرة قصة هي اللي عم تعمل ال brand تبعها بدبي، هو اللي انتشر. يا لطيف يا لطيف الحظ يا جماعة مع الألم بس يمشي. فنحن رح نجربها اليوم. ما بعرف هلا شكلها مش كثير مشهي، المواد اللي محطوطة فيها بتشهي بس شكلها مش مشهي بالمرة. وليش عم يعني نعمل شو؟ بتفتحها بتطلع من جوا. وليش جبتوني اعمل فيديو؟ بتفتحها هيك بتطلع منظرها من جوا مش ولا بد يعني. طبعا قبل ما نبلش بالفيديو بنذكر انه نحن بعدنا فاعسين راس ليال هيك، دمرنا ليال على الانستغرام. خليكم عم تشتركوا عندي على الانستغرام. okay، لا تنسوا like، share، subscribe، بنحبكم كثير. خلونا نبلش. 1 2 3 4. اول شيء رح اقول لكم المواد اللي رح نحطها: شوكولا، زبدة، واللي ما عنده زبدة في يحط سمنه، كنافه من هاي الشعرية، ما بعرف مبين عليكم، تجيبوا كنافه جاهزة فيها جبن بعرف. وهي يا جماعة هي فتلت عليها نص المانيا تقريبا. هذه زبدة فستق الحلب. على فكرة بعدنا ولا مرة نحن مجربينها. تعالوا نجربها اول شيء. لا لا مش هيك مش هيك، استنى اطلع لك ملعقة. بس بدي المسها البقاص. لا مش خاص. طيب طيب كثير. طيبة والله. ذوقيني والله طيبة. طيبة ما تخيل، تخيل. لا والله ولا تخيلها مع توست عليه زبدة كثير تطلع طيبة. يا جماعة أي حدا بيجربها مثل ما نحن عاملينها يرجع يكتب لنا بالتعليقات، أو حدا مجربها قبل قصة عم يحضر الفيديو يكتب لنا بالتعليقات كيف كانت بالنسبة لإلي. أول شيء رح نلبس العدة تبعيتنا اللي ملاش داعي، بس إنه يعني اللي بيشوفني عم بلبس هاي بفكر شو هالطبخة اللي بدي أسويها. رح شغل المي. أنت يا بالنسبة لك طبخة كبيرة وعظيمة. أني؟ طبعا نحن عم نسخن المي منشان نذوب الشوكولا لبين ما نحن نقلي. هي رح نقطعها ناعم. لا أنا بعرف، هو بيعرف كل شيء. عندنا هالولد يا جماعة سبحان الذي خلقه بيعرف بكل شيء. وانت كمان بدك تشتغل شيء على فكرة. أنا عم بصور. مش شغل هذا. يا جماعة ما تخيلتها تكون قاسي هيك. أنا بس بدي 7 ساعات كثير أفتحها. قاسي. بدي بعد 7 ساعات افتح له اياها، أفتحها. افتح له اياها يا زي بلوكها. اوه wow. بكسرها هيك مربعات بحطها بالهي. لك شو شوكولا مرة يا ليال؟ لا يا عمري شوكولا عادية. أي كلها هذه ولا؟ نحط زبدة، نرجع نقلي الكنافة. يا جماعة وين مين ما آخر مرة شفنا شوكولا نحن؟ وين؟ بقول بعد مين اللي ما حضر رحتنا على متحف الشوكولا يروح يحضر الفيديو، كان كثير حلو، بس عن جد كانت شوكولا مميزة هذه. يا جماعة شوفوا كيف تحمصوا أخيرا، حاسة لي 3 ساعات عم حمصهم. حط عليهم زبدة الفستق الشكل هذا اللي مش كثير بشهي. نحن لأنه ما عندنا قالب شوكولا فرح نحطهم بهذول. حطهم بقالب كب كيك. قالب كب كيك. رح بلش أنا بهذول عبين ما أنت تحط. شو بتعملي بهدول؟ بتحطي شوكولا بعدين هديك بعدين شوكولا؟ عشان تصير هي. شوفوا منظر الشوكولا يا جماعة كيف صار. نقدر؟ طبعا بضل طعم الشوكولا إلي. كأنه لازم نستنى الشوكولا الأولى لتجمد بعدين نحط هذول، بعدين نحط الشوكولا الثاني. لا حطيهم هيك، بس لا تكبسيهم انت. ما هي بتكون محشية بهذا الكل طالع معهم لوح شوكولا، يطلع معنا دحبورة شوكولا، طنبورة شوكولا. بس كيف هي هيك رح يضلهم بس ملعبجين ولا بينزل لسه؟ لا هو هن ملعبجين رح يضل. لوح الشوكولا احسن رح يكون. انا يا جماعة ما بطلع على المظاهر. لو اني طلع على المظاهر ما كنت اساسا. شو ما كنت عملت هي الطبخة، عملت هي الاكلة، نحن بهمنا الطعم. ماما خلص حطيت كثير. الحلو ما ماما عن جد خلصت الشوكولا يا ماما، قلت رح يضل نص الصحن نتغدى فيه هلا. شو عم تعمل؟ شلون يعني بدي استنى تبعيد دبي يعني لحتى تجمد؟ ها غش على فكرة، عم يذوق قبل ما نذوق نحن. شو طيبة؟ oh my God، oh my God، mix طيب صح؟ والله تطلع طيبة، والله لا تطلع طيبة بتشهي. طبعا ليكو كيف صارت معنا، عم بستناها بس لتبرد شوي مشان نقدر نحطها. طيب ليك هي صغيرة، هي فيك كثير. تحطيها هلا بالفريزر؟ ليش ما يعني؟ بصير وهي سخنة كثير، لازم شوي بس تاخذ حرارة الغرفة. أخيرا جمدت، ها؟ اوه ماشي حالها. يلا نذوق ان شاء الله بس ما تكون طالعة الحشوة من الجهة الثانية. لا والله مبينة فخامة، ليك شكلها ما أحلاه. اوه wow. تعال ذوقها يلا. هيك عملت طرية. هي طرية. بسم الله. طيبة؟ يعني دوق. ما وصلتش. بعده ما دوقي من جوا. على فكرة بعد بدها شوي بالبراد. طبعا بيجي الدواق الاصلي بالبيت ليقيم. اه والله بعد بدها براد، لك عم تذوب بسرعة، بس انه مجمدة هي. بدها بالثلاجة شوي. طيبة؟ والله طيبة. هي قرشتها الحلوة صح؟ والله طيبة، ما توقعت تكون هيك. صوت القرش. بس مكثرين شوكولا، يعني ما عم بستطعم بالحشوة كثير اللي جوا، والحشوة هاي اللي جوا كثير طيبة. بس وبس يا جماعة لهون بيخلص الفيديو، كان تجربة كثير حلوة ولطيفة، بس كان بدها خفف لها شوية شوكولا مشان استطعم بالحشوة، ولا كثير طيبة، حتى الشوكولا طيبة يعني، هي الشوكولا لحالها هيك بس تاكليها كانت ممتازة. كلها هي نحن مش عاملين فيها شيء، فهي أطيب شيء، أكثر شيء عجبتك. لا والله عن جد كانت تجربة حلوة، لا، كل طيبة. يجربها بالبيت، وإذا كنت جديد على القناة لا تنسوا like و share، subscribe. بنحبكم كثير. bye. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can